باهي، déjà y a un problème مع الموديل تاعكم، كبير برشا، هو كبير على الاخر واحد ما ينجمش يخدم. Il faut déjà régler حكاية l'unité. نحطو unit setup هنايا، هذه تحطوها متر، وهنايا تحطوها مش انش، تحطوها centimètre. OK، ونعملو OK ونسوفغارديو ال fichier هذايا. استنى، نسميوها OK، ونعاودو نلوديوه ال fichier. باهي، déjà هنا قبل ما نعملو اي حاجة باش نكولابسي هذوما. استنى، باهي، ولا خلي pour l'instant. اما فما حاجات باش نحيهم كيما هنايا، هذايا باش نحي لها TurboSmooth زايد، وهذايا زاده ما يفو كان فلسه باش نعملو لها mesh smooth ولا حاجه، وهذوما زاده باش نحي لهم ال mesh smooth نتاعهم. OK، وهذه c'est bon. بيخليهم هذوما هكا، c'est pas normal. معناها باش تعرفوا قداش الموديل كبير، هاو بجنبه باش نعملوا un bipède باش نحطوه طوله 1,7 ولا 1,8 متر، اللي هو الطول standard on va dire. اغزر شو قداش كبره هو ال bipède. سنحطوه بالضبط زاد ريتو، معناها تفشى يظهر قدام ال personnage نتاعكم. معناها هنا باش نحطو في ال base نتاعو، وينو؟ هاو voilà، هاو ذاك ال point هذاك، ال point هذايا وهذا ال personnage. Donc ال personnage نتاعنا لازمنا نسكيليوه. OK، نعملو له scale على 3 axes نتاعو. Bouton droit عملت هنا، عملت bouton droit باش خرجت هذا، وباش نقص منه هكا، و peut-être نزيد نقص مرة أخرى deux fois. Voilà، وذاك نحاول نعاود بوزيسيونيه هاكا بجنب ال bipède كل point. Voilà، donc c'est bon. باهي، donc زادا لازم يكون positionné وينو؟ في ال position zéro. تو ما نعرفش عليه وين، تو باش نحطو بحذا ال bipède rien que على scale، من بعد باش نعمل bouton droit غادي. استنى نزيدو نسكيليوه. Voilà، F3، نزيدو سكيليوه طرف. Donc بهذا باهي، on va dire ça va. OK، توا باش نفسخ ال bipède، توا زايد نخليه، وهذا باش نردو groupe، نعملو groupe باش نسميه soldat، وباش نحطو في ال zéro. لازم تكون محطوط في ال zéro باش تكون الخدمة صحيحة، مش وين جيت هكا. زاد OK، donc توا ولا كل شيء ça va معاه مازال. Bon، كل شيء ça va، باقي 3D Max يرى فيه موديل كبير على الاخر اهو. علاش؟ خاطر مازلنا باش نزيد sauvegarder هنا، مازلنا ما عملناش reset xform. Reset xform هي باش نحي ال groupe، تو باش نقولوا ungroup باش يرجع كل واحد وحده. Donc باش نجي للراس par exemple، باش نحيلو ال mesh smooth نتاعو، ولا et on va dire on va enlever même حتى ال symétrie، فهمتوا؟ و déjà اغزر كي نغزر vue de face، faut faire attention الحكاية هذوما. راهو سنة الموديل تاعكم مش symétrique. اغزر هنا كيفاش مقدمه ال cou نتاعو، هذوما حقهم على l'axe، les points هذوما هذايا والتيلاني حقهم على l'axe تاع ال symétrie، ce qui n'est pas le cas. باهي، باش نحيها ال symétrie و باش نزيدها من بعد، وهذايا باش نحيلو ال mesh smooth نتاعو. اش عملت فيه هذايا؟ منعش. Bon، خلي هذا، on va le collapser، باش نردو edit poly، وهذا زادا باش نعملو له edit poly. باهي، donc توا نعملو edit hold باش نعمل sauvegarde de sécurité. علاش؟ خاطر باش نعمل une opération اللي تنجم ساعات تكراشي 3D Max، اللي هي reset هذا reset نتاع l'objet، reset XForm. علاش هذا reset؟ هي باش تقول لي توا scale اللي عملناه، اللي صغرناه هذاك، باش تكون taille réelle نتاعو، خاطر باقي 3D Max قلت لكم يرى فيه كبير على الاخر malgré اللي عملنا scale. Reset selected هي اللي باش تصلح لنا الامور. Scale كا توا، donc توا اي objet باش نسيليكسيونيه، ريت باش يلقى باش يجي في وسط كيما تقول cube اللي هو نتاع reset XForm. لازمنا نقولوا له convert to edit poly، نكولابسيوه y compris راس، convert to edit poly، convert to edit poly، ولا تسيليكسيونيهم الكل و convert to edit poly. Bon، هذايا ما حبيتش نعملها convert to edit poly خاطر déjà فيها كان mesh smooth يظهر. Bon، باش نصيركم توبتيميزيوها انتوما قبل ما استنى نعمل contrôle Z. Voilà، عملت contrôle Z اللي رجعت قبل ال collapse، وريت هذا باش نحيلو ال mesh smooth نتاعو، هذايا زايد. باهي، donc نعاود نسيليكسيوني كل شيء ونعملو convert to edit poly. Donc توا 3D Max officiellement يرى في l'objet كيما لازمو يترى، معناها صغير وفي ال taille réelle نتاعو. هذايا توا ريتهم هذوما تنجمو تعملوا simple bevel هكا، voilà، وذيك هي الحكايه. راهي فلسه، راهو مش objet مش تقرب له انت هكا الكاميرا باش تصور الفلسه تاع ال soldat، فهمت؟ وزاد هذا يجي نصلحوه هذايا، donc نسيليكسيونيو هذايا ال outline تاعو، ولا لا، plutôt نقولوا احنا خاطر حاجتنا surtout بال سنوين نسيليكسيونيو les vertex هذوما وندزو هكا، نحاولو نجيبوه symétrique. OK، و استنى نعملو isolate للراس. دقيقة برك. زاد هنايا ال point هذا وهذايا حقهم هكا، سنجو في ال vue de face. Voilà. Bon، نفهم اللي ما كملش ال crâne خاطر هو عنده casque après tout، mais ما حطها في وسط ال vertex هذوكم. باهي، تو نجم نسيليكسيوني les points الكل نتاع الحرف. OK، ونعملو له align ولا make planar على X، فهمت؟ باش يوليو كل مستويين والكلهم نحطهم في ال zéro zéro. ريتا لا، je suis ريتك تخدم في ال centre من الاول وال objet نتاعك في ال zéro، donc يجيك l'axe نتاع symétrie. زادا كي تحطو كيما انا توا عملت، تحط make planar على ال X وتحط ال X هنا في ال zéro وهما الكل sélectionnés، يولي قد قد. Donc تو نجم نزيد ال symétrie نتاعي. Voilà، donc ريتوها ما عادش فيها حتى مشكلة. ونجمو نحيو ال isolation يعني. Voilà، OK. باهي، هنايا هنا des problèmes تاع loop لازمهم يتصلحوا، surtout في ال niveau نتاع العينين. باهي، donc comment هذا؟ خاطر انت عملت ال modélisation نتاعك وانت حاطط ال mesh smooth وقاعد تحرك وهي topologie déjà ماشي ياسر صحيحه. donc باش sélectionner ال point هذايا، باش نمشي على ال edge، باش نرجعو وين كان، je suppose كان هنايا، وهذايا زادا ça. هيا voilà، هنايا زاد نصلحو ال topologie هذايا هنايا au niveau des edges. استنى، باهي، on va dire ترى ال point هذايا وال point هذايا. ساعة اجا نزيد un edit poly ثاني نخدم عليه باش ترى من بعد الفرق. باهي، donc ناخدو les deux points هذوما و on les weld في بعضهم هكا. هنا زادا les points هذوما weld weld، نقسم اللي هذوما زايدين، نجمو معناها لازم نعاودو ننظموهم، مش شو obligé باش نعمل هكاك، خاطر باش ننظم روحي خير. voilà، وانتي وهدايا weld، OK. وهدايا زادا weld pour l'instant. هذايا ال edge باش نحيه، control backspace، وال edge هذايا وهذايا peut-être on les weld، voilà، و les edges هذوما باش نطيرهم pour l'instant، باش نعوضهم différemment، خليها هكا توا. OK، وهنايا باش نعمل cut، هكا، هنايا هكا، معناها كملت ال edge loop هذايا ريتو كملته، فهمت؟ حتى هنايا استنى هذايا باش نحيوه وهذايا cut هكا هكا، وهذا نجمو نجيبوه من هكا. كملوا ال edge loop تاعكم، ما عادش تخليهم هكا ملوحين. باهي، هنايا باش نجي هنايا فما خدمة كبيرة راهو، أنا باش نبدا الحكاية هوك علاش. voilà، خلي حتى غاديكا. نجي في ال niveau نتاع الفم هنايا هكا en mode edge bien sûr، j'espère. لا، contrôle Z باش نعاود نرجعو وين كان، خاطر باش نحركو بال edge هكا. OK، ال edge هذايا مش في بلاصتو هكا، و هذايا نجمو les deux vertex اللي هوني، معناها هذايا وهذايا، ونحطوهم فرد واحد هكا. Voilà. و تروح نعملو cut en mode polygone. هكا تروح نجيبوه direct هنايا، من بعد نشوفو شنو باش نعمل. هكا خليها هكاكا pour l'instant. هذايا قصوه منا هكا، contrôle Z. نجمو نزيدو نعملو polygone cut. Voilà. وهنا تراه اجا نعملو نسيليكسيونيو هذا، نقولو له ring و connect، نقولو له c'est bon، ونعملو cut واحد اخر هكا. ننظمو خير هكا. OK، هنايا bon ريت هنايا زاد حق كملت ال edge loop. Bon اجي نعملو isolate راس. Voilà. هنايا ناخدو ال edge هذوما connect، هكا. عملت واحد برك يكفي pour l'instant هكا، ومن بعد cut هنايا نجمو نعملو ring و connect. Voilà. نجمو ناخدو ال vertex هذا يكمل هكا، donc نعملو له voilà. باهي ça. هنايا j'ai un problème لازم نصلحو هكا. Voilà. Contrôle Z، نحي ال mode edge نرجعو mode normal، رجلو طرف هكا. تا juste نحطو توا في الاخر TurboSmooth juste pour voir topologie كيفاش محطوطه باش نخدمو عليها. ترى اجا نشوفو par rapport القبيل باش نديزاكتيفي ال edit poly نتاعي. ريت كيفاش هنايا كيفاش معناتها تنظمت، مازالت فما التصليح هذايا، mais هنا ريت هذايا c'est pas bon هذوما اللي هكا. وهنايا donc كي نرجع. فهمت؟ مازال باش نصلحوا، mais هنا au moins بدينا نراو شنو لازم ال edge loop هذوما. باهي، par exemple ريت هنايا ال point هذايا وهذايا، on peut les fusionner في بعضهم، y compris هذوما، باش نقصوا من OK. وهذا زاد هنايا باش عندنا هذوما weld. Weld، weld. هذوما باش نحركهم par rapport ال edge. نظمهم أكثر هكا. هذا زاد كيف كيف. و cut هنايا ونعملو هكا ونكملو ال cut متاعنا. هذايا ال edge هذا زايد نجمو نحيوه، ترى double clic. و ترى توا باش ن double cliquer على اب ولا سنة هذا زاد. Bon، ما نعرفش شنو هذوما، faut éliminer الحاجات superflues هذوما. Contrôle backspace. باهي، هنا نجمو نعملو cut. هكا و سنشوفو bon، pour l'instant هذايا ترى هكا. ريت منظم اكثر هكا. شو هنا surtout هذايا هكا، فهمتوا؟ ولو هو بقي لازمها تزيد تتصلح. معناها كيفاش تصلح؟ Par exemple هذايا نجمو نحيوها هكا ونعملو cut هكا، ونجيو هذايا bouton droit، نكليكيو على هذا، نقولو له ring. Ah bon، علاش؟ استنى، هنا يظل عندنا problème. ريتا فما deux vertex فوق بعضهم، heureusement فوقنا بهم. نسيليكسيونيوهم ونقولو weld. Donc توا نجمو نسيليكسيونيو ال edge. Plutôt ال edge ونقولوا له ring. هاك تو c'est bon، ريتا هذاك اللي خليني نفيق اللي qu'il y avait un problème. ونقول له connect هكا، وذايا نعملو cut هكا، وذايا نفيزونيو les deux vertex بعضهم weld. اذا هنايا تو juste un problème هوني، كيفاش باش ننظموها خير. Bon، نجمو نعملو هنايا ونقولو له ring زاد كيف كيف هنايا. لا، هنا c'est pas le même problème. ترى نعملو connect، voilà، و استنى contrôle Z، عملت connect زاد ما فقتش بها. Cut voilà. و نشوفوا هكا ريت كيفاش منظمين خير ال disposition نتاع هنايا. شو هنايا؟ هنا باش نريقل شوية البقعة هذيك كيفاش خارجة هكا هذايا، donc نرجعو لها. C'est normal، فما vertex ياسر بعيد، donc سنة contrôle Z وباش نمشي mode normal none، معناها هكا. Voilà، donc تو كي ناكتيفيو turbo smooth en principe ça va. Voilà، bon، معناها par rapport قبيلك déjà سما عملنا حاجة زايدة، معناها منظمين، منظم خير تو. و به نلقى نشوف في هذا يذولي نجمو نحيوه كله. هنايا استنى دقيقة برك، هذايا وهذايا ترى نعملو لهم weld. هنايا وهذايا bon on peut pas خاطر c'est normal. Par contre هذايا وهذايا on peut. Voilà، به حاسيلو on va dire c'est bon. تو هنا par rapport كيف كان قداش فيه تو، هو تو object property. OK، به نحيو ال isolate. ترى هو توا juste شوفوا بال topologie هذايا باش نزيدو سموث، مش smooth smooth. ويني؟ Voilà. وهذا باش نحطها 180. Voilà. باهي، تنساوش اللي هو ça va être il va être texturé بال normal map وكل، donc c'est bon. معناها هذاك حبيت نشوف توا، فهمت؟ Donc يقعد هكاك من غير turbo smooth، OK. باهي، ترى نشوفو الحوايج، contrôle Z. هنا ماذا بيكم تزيدوا des edge loops في les articulations، معناها تعملوا ring connect. هكا، وهنايا زادا سنة وهكا. نجي نعملوها isolate، سنة، contrôle Z. هكا و connect. Pour favoriser l'articulation هذيك à la rigueur. هذايا سنة les points هنايا هذه نحيوهم. ونشوف بال edge، voilà. وفي ال front نجيو Z ونفسخو الشطر هذايا. Supprimer y compris هذاك، ونزيدو ال symétrie. استنى، قبل ما نزيد symétrie باش هذايا ال pivot نتاعو نقولو affect pivot، باش نقولو هكا و vertex هكا غادي، OK. وتوا نجربو مرة أخرى ال symétrie، voilà، OK. هيك تخدموا في الوسط وكل شيء، كل شيء يبدا مريقل، فهمت؟ نحيو توا، فما حاجة نقصت هنا ولا ثابتة. طيب، هذا نعملو object property see through. هكا كان ولا سخايلة سنة. Bon، اجا نعمل edit hold، contrôle Z. من الاول كان هكا ولت سخايل. Object property see through، نحيها، F3. هكا كان. هي كانت فما septa ما فقتش بيها، ما عملتلهاش reset xform نتاعها ولا تي. Bref، OK. Donc نعاودو edit fetch، نرجع ال version اللي انا صلحتها بال symétrie. ترى object property. ترى نجيو هنايا، خلينا نلوديه. هاي هذايا مشات، تلقاني ما عملتلهاش reset xform. Bon، faut pas oublier، معناها ردوا بالكم عليها. OK، حاسيلو السروال زاد كيف كيف، isolate ياسر فيه subdivision، معناها تنجمو surtout هنايا نقصو من ال subdivision، contrôle backspace، voilà هكا. خلي هذوما l'articulation، هكا. هنا ريت عندنا un problème، bon هذاك عملته ال symétrie اللي ما كانش في بلاصتها بالضبط. Déjà احنا شنو باش نعملو؟ باش نجي في ال vue de face هكا وباش نسيليكسيوني الشطر هذايا اللي فيه حاجه، اللي فيه هذاك اللي ça va pas، alt ناحية هذوما supprimer. ريتو، voilà نحاولو هذايا وهذايا نردوهم view align make planar شنو X معاهم هذاك اللي من تالي، contrôle Z ترى. Donc سيليكسيونيهم زوز مع بعضهم و نحطهم بدل déplacer zéro. زاد حتى هذوما ماهمش في ال zéro. Bon نجم وقتها هذوما نحيو ال snap، on les déplace هذوما شوية للتالي هكا. هذايا زادا هكا، voilà. نزيد نوخر أكثر بالزايد، ناخذ marge de sécurité وهذايا نعملو لهم هكا، معناها make planar على ال X ومن بعد zéro. هي توا rectiligne قد قد هابطين، وهذايا هنا عنده نظمهم شوية. كنا نجمو نحطو ال edge peut-être خير كان حطينا ال edge، انا ما حطيتش، mais je vous conseille نتوما باش تحطو هكاكا يتحرك على ال edge نتاعو ال vertex. به توا شنو باش نعمل؟ باش نجي في ال vue de face هذايا و نحطو affect pivot، وكالعادة snap بال vertex ونحطوه مع l'axe هذا. OK، donc توا كي باش نعمل symétrie يجي قد قد. OK ترى استنى نثبتو هنا خاطر ما ريقلناش les points اللي هوني، هاوك علاش ما تصلحش هوني. هذايا par exemple ال point هذا نحي snap ال vertex هذايا من بعدو جي في ال symétrie، خاطر اهو نحي ال mode edge ترى، voilà voilà. Donc c'est bon، نكملو ننظفو ارواحنا les edges، contrôle backspace. هنايا نجمو هذوما les vertex نتاع l'edge loop هذا نطلعوهم بال mode edge هكا باش نعملو l'articulation نتاعنا. هذه مش عجبتني انا، هذه le fait اللي فما point واحد c'est pas très prudent. سنة خاطر يدولي فما deux points فوق بعضهم. OK فما deux points فوق بعضهم، نجمو نحيو ال mode edge ونمشيو mode normal ومن بعدو ال point. هاو. C'est pas خير، بعد في ال unwrap باش تعذبوا برشا خاطر sinon. OK، ترى هكا توا، هاك تو c'est bon، تو c'est très bien. Même من قبل كان نغزرلو نرفزني. باهي، هنايا ناخذو ال partie هذايا، double clic، لا، cliquer مرة برك باش ناخذ ال edge هذا و ring و connect. OK، voilà. OK، قداش فيه توا هذا؟ Object property، voilà، c'est bon. قبيلك كان نعرفش قداش فيه، كان اكثر خد نحينا برشا edge loop ات، y compris باش نحي، ولا خليهم هنا، c'est bon. هاي ولا rigueur نجمو peut-être نحيو هذايا، خليه خليه، c'est bon. هاي باهي، donc فهمتوا j'espère. استنى، باهي، باش نفهموا حاجة توا. انا باش نعملوا على الراس، mais انتوما vous allez voir، vous l'appliquez على ال méthode هذه باش نكدها توا و l'appliquer على كل شيء، فهمت؟ استنى، هذايا تنجموا بعد ما تقدوا الفلسة هذيا تفسخوا هذوما وتعاودوهم بالفلسة هذايا. اما l'idée، باهي، نقولوا خليها سنة.